جدعان بسم الله ما شاء الله، الله اكبر يعني بالصراحه لا يعني مش عارف مش عارف لا صوره احنا جايين عشانك النهارده، احنا جايين عشانك النهارده، احنا جايين عشان انت تستاهل اهم حاجه انت تستاهل والله العظيم. مش عارفين نشكر الاخ احمد سعيد من بورسعيد اللي صورت جمال الزميله يا جدعان اهو الصلاه على النبي الله اكبر ربنا يرزقك. ارموط ده ولا ايه؟ ارموط عيب شبح. انا والله انا بقول له ده ارموط. الله يبالع ايه الدلع وعلع ملك الارامات احمد سعد. صلى على النبي صلى على النبي صلى على النبي. وشو؟ هتوش؟ ارموط ان شاء الله بعد يا عم الله ينجيك. يا عم بعد بس الله ينجيك. لا بس حلو ده